لعمى وينه نمر؟ لك شو صار معه؟ بس ما يكون سلطان الليل طلع بوشه وكله سهل، الله يجيرنا. شو بدي اقول له للزعيم؟ اكيد هلا راح يبعت وراي. راح اقول له اللي صار واللي بده يصير يصير. صباح الخير تقبرني. يا صباح الخيرات والليرات. ليرات؟ من وين؟ الله كريم بهية، وحياتك الله كريم. شكلك كأنك ما نايم امبارح. ما تسكر جفني ولا لحظة. يبعت لي حمى، عم يجعك شي؟ الوجع مو ببدني يا بهية، وجعي بكيس المال. وانت قلتها، الله كريم. الله يعين الناس على هالدية الظالمة، كله عم يشتكي. الحق معهم ابن عمي، الحق معهم. واللي معه مطنش وعامل حاله مو دريان. ليش في حدا سائل عن حدا؟ والله ما حدا سائل عن حدا. ستي الله بعين، الله بعين. ليكي بردت، بدي فوت لجوا. ايه تقبرني. لو كان فارس هون كان حمل حمل كبير عن أهل الحارة. والله العزة بيلبق لك لعندي. الله يسامحك يا أبي، ليش ما سميتني سلطان؟ يا كريم يا رب يا رب تعطي سرحان قوة بغل ليضل حاملني. إن شاء الله بيحملك الحمال لأخلص منك يا حق. لا يا سرحان، ليش هيك عم تحكي معي؟ إن شاء الله بتصير حكوة وباني بتم الخلايق كلها لأخلص منك. لا بتصطبح وغسل وشك بالرحمن يا زلمة. إن شاء الله بغسلك المغسل على المغتسل يا حق لأخلص منك، عم بقول لك سد بوزك. لك ليش فاهم معكر؟ ضايق خلقي منك وضايق خلقي من حالي وضايق خلقي من هالدنيا. اسمع ولا فرحان؟ ايه. ولا كلمة بتحكي، تمك بتسكره بنوب، عين سكوتك ولا حرف. ها؟ هيك بدك؟ ايه خلصنا. ايه خلاص احسن شيء. يا رب. لا اليوم بدي اروح من هون. لك على اليمين. ما دخلك. لك على اليمين. سبوزك عم بقول لك. العين تسفقني سفق، شو نواقصية وما بفهم. يا اخوك ديب قلبه كبير وبكره بيسامحني. بس اسمعيني فادية. اللي تقبرني. علي ما علي بهداك اليمين. ها إذا لسه بتقصري مع أخوكي رح تشوفي شيء ما شفتيه بحياتك. لا أيوه هالقصر قال، إيه ما عاد قصر بحياتي. أيوه هلا بتشوفيه تستسلميه وتصيري عنده. إيه أمرك يا ابن عمي أمرك. أهلين رسلان. اسمع مني عمي ديب، الذهبات بدك تديني اياها هون ولا ما بدك تديني اياها هون؟ لا اله الا الله، عم اقول لك الي شغل فيهم، شو عم كذب عليك؟ ايه شو عليه؟ حقك عمي ديب، حقك. بس بمعين شواربك هالوقفة لا تنساها، بعمرك بحياتك لا تنساها. يلا خاطرك. الله معك.